يلا نروح نجيب الدقيق. ماما عايزة شوكولاتة. عايزة ايه؟ شوكولاتة. هي الشوكليت دي هيلثي؟ لا. طب اختاري ما بين الشوكليت ولا الفروتس؟ شوكليت ولا فروتس؟ فروتس. تاني حاجة على الليستة هو خميرة. اهي فوق. ماما ممكن تجيبيلي خميرة؟ يلا نروح نجيب المكعبات الماجي. ممكن يا ماما تجيبيلي مكعب الماجي من فوق؟ شور. شكرا يا ماما. ناقصنا ايه على الليستة؟ زيت زيتون وزيت زيتون. اوه ماما عايزة جوز. هو الجوس ده هيلثي ولا مش هيلثي؟ مش حلو. احسن نشرب ميلك بالفراولة ولا ميلك عادي؟ فراولة ميلك ولا ميلك عادي؟ ميلك عادي. الجبنة الموتزاريلا. موتزاريلا. بعد كده على الليستة عندنا ايه يا فرح؟ بيبروني. البيبروني. ماما ممكن ايس كريم؟ هو الايس كريم على الليستة بتاعت البيتزا؟ لا. طب يلا بينا. بيتزا صوص ونمشي. قدام. بيتزا. بيتزا صوص. برافو عليكي. دلوقتي هنروح ندفع الحاجات اللي اشتريناها. ماما عايزة شيبسي. عايزة شيبسي؟ هو الشيبسي هيلثي؟ لا. طيب شيبسي ولا فيجيتابل؟ شيبسي ولا فيجيتابل؟ فيجيتابل. فيجيتابلز هيلثي اكتر. دلوقتي لو خلصنا نجيب الحاجات بتاعت البيتزا هنبتدي نطلعها. اهلا بكم في تاني حلقة مع شيف فرح. دلوقتي هنجيب الحاجات اللي احنا هنحتاجها في العجينة. هنحتاج كيلو دقيق ومعلقة خميرة، معلقة سكر. دلوقتي هنشوف مع بعض قد ايه دقيق هنحتاجه. 1 2 3 4 5 6 7 كوبايات عشان يبقى كيلو دقيق. ربع كوباية زيت زيتون. معلقة صغيرة خميرة. معلقة صغيرة ملح. معلقة كبيرة سكر. بعد كده هنحط مكعب المرقة. المكعب المرقة ده الأول هنفتفته ونحطه حتة صغيرة قوي. هروح اغسل ايدي واجي تاني. دلوقتي ماما هتجيب لنا المية الدافية. خلوا بالكوا عشان المية الدافية ممكن
ممكن تلسعكم. نحط كوباية. دلوقتي هنقلب في المعلقة الخشب. هي كده محتاجة شوية مية تاني. شوية وهنشوف العجينة هتحتاج مية تاني ولا لأ. لسه محتاجة مية. دلوقتي أنا محتاجة أستخدم إيدي. هروح ألم شعري وأجيلكم. هنشمر ونعجن من الإيدين اللي احنا غسلناها. دلوقتي هطلب من ماما تيجي تساعدني. ماما! دلوقتي هنغطي العجينة ونسيبها نص ساعة، وانا هروح اغسل ايدي. غسلنا ايدينا، ماما ساعدتني اعجن العجينة وده هيبقى شكلها. دلوقتي هنغطيها. دلوقتي هتقعد نص ساعة لغاية لما احنا نجهز الحاجات اللي هنحط على البيتزا. دلوقتي هنحط شوية دقيق على الرخام. يلا بقى نجيب الصينية عشان نحط البيتزا بتاعتنا. هنكمل لغاية لما نملى الصينية كلها. دلوقتي بعد لما فردناها هنحط الطبق. حاسبه عشان الصوص ممكن يروح على الأطراف واحنا مش عايزينه يروح على الأطراف. دلوقتي هنحط التوبينجز. انتوا ممكن تحطوا اي حاجة عايزينها، تشيكن، هوت دوج، اي حاجة. انا هحط بيبروني، وانتوا لو عايزين بيبروني ممكن تحطوا بيبروني. بعد لما كلنا حطينا اللي احنا عايزينه هنحط تشيز عشان تبقى سايحة. هنحط تشيز موتزاريلا. ممكن بعد لما حطيتوا الجبنة تحطوا فلفل، زيتون، مشروم، بصل. دلوقتي هنسأل ماما تساعدنا نحطها في الفرن. ماما! هنستناها لمدة 7 دقايق. دلوقتي هنقطع البيتزا مثلثات، ولو محتاجين مساعدة ممكن تسألوا ماما. في الحتة الناشفة دي ممكن تسألوا ماما لمساعدة. بعد لما نخلص نقطع هنجيب طبق وناخد حتة. يامي. جربوا الوصفة دي وقولولي لو عجبتكم. يامي يامي. باي. هابي ايتينج. الطبق اللي انا هعمل فيه
العجينة أساسا. تقريبا 7 كيلو دقيق عشان يبقى كيلو دقيق. يعني ماما في الكاميرا. يس. معلقة سكر. بالملح. فين السكر؟ 7 كوبايات عشان يبقى تاني نزلي ايدك ايه؟ بعد لم استناها لمدة 7 دقايق. 3 2 1. دوس على الزرار الأحمر ده اللي مكتوب عليه كلمة سبسكرايب عشان تتفرجوا على فيديوهات تانية عن